أهلا بيكم سنة تانية إعدادي. النهاردة هنحل مع بعض تقييم الأسبوع السابع من كتاب التقييمات الأسبوعية، صفحة 26 و27 و28. ده الدرس الثالث من الوحدة الثالثة بعنوان الملامح الحضارية لبعض الدول المستقلة في مصر، الأيوبية والمملوكية. قبل ما نبدأ ما ننساش نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، ويلا بينا نبدأ على طول ونقول بسم الله. الفترة الأولى، أولا الدولة الأيوبية ومظاهر الحضارة بمصر في عصر الدولة الأيوبية. الأداء الصفي: تعاون وأجب، تعاون مع زميلك لاستكمال الشكل التخطيطي أدناه الذي يوضح أهم أعمال صلاح الدين الأيوبي. أهم أعمال صلاح الدين الأيوبي: هو كاتب عملين واحنا هنكمل الباقي. هو كاتب أعاد مصر كولاية تابعة للخلافة العباسية واتخذ من القاهرة عاصمة لدولته. احنا هنكتب ايه بقى؟ بدأ في بناء قلعة الجبل بالقاهرة لتكون مقر للحكم ولتدريب الجيش. وهنكتب برضو نشر الأمن والأمان في مصر والبلاد المجاورة لها. هو كاتب بقى عمل على توسيع حدود دولته خارج مصر. 2. بما تفسر تسمية الدولة الأيوبية بهذا الاسم. اتسمت بهذا الاسم نسبة إلى مؤسسها صلاح الدين الأيوبي. 3. دلل على صحة العبارة التالية: ازدهرت الحياة الاقتصادية في مصر الأيوبية. الدليل على ذلك: اهتموا بالزراعة فطهروا الترع وأقاموا الجسور ونظموا وسائل الري، واهتموا بزراعة أشجار الغابات لتوفير الأخشاب اللازمة لبناء سفن الأسطول، واهتموا بالتعدين لاستخراج المعادن اللازمة لتصنيع الأسلحة والآلات والمعدات اللازمة للجيش. وازدهرت الصناعات المعدنية وكمان صناعة النسيج من الكتان المصري والحرير وصناعة الزجاج. التجارة: كانت مصر بمثابة همزة الوصل بين تجارة الشرق والغرب، وتركزت الأسواق التجارية الكبرى في مدن زي مدن القاهرة والأسكندرية. لاحظ واستنتج. لاحظ خريطة امتداد الدولة الأيوبية بالكتاب المدرسي صفحة 47 ثم أجب. تعد عاصمة الدولة الأيوبية مدينة القاهرة. 2. اكتب كلمة صح أو خطأ. امتد نفوذ الدولة الأيوبية ليضم بلاد المغرب العربي. غلط، دي الدولة الفاطمية. خضعت بلاد الحجاز لنفوذ الدولة الأيوبية. صح. فسر. حدوث معركة حطين 583 هجريا و1187 ميلاديا. قام أرناط أمير حصن الكرك التابع لمملكة بيت المقدس. خرق الهدنة اللي كانت بين صلاح الدين الأيوبي والملك بلدوين، ففرض الإتاوة على القوافل التي تجتاز الكرك وهاجم قافلة منهم، والقافلة دي كانت قافلة للمسلمين وكانت متجهة من القاهرة إلى دمشق، واستولى عليها وأسر كل الرجال اللي معاها واستولى عليها وأسر كل رجالها. فصلاح الدين الأيوبي أرسل إلى أرناط، بعت لأرناط يبعت له كل اللي استولى عليه من مال المسلمين وإطلاق سراح الأسرى، فرفض أرناط. وأرناط حاول الهجوم على مقدسات المسلمين في مكة والمدينة. ده اللي دفع صلاح الدين الأيوبي في الدخول في حرب ضد الصليبيين. شهدت الدولة الأيوبية تقدم عسكري كبير. دلل على صحة العبارة السابقة. اهتم صلاح الدين الأيوبي وخلفائه بتأسيس جيش وأسطول بحري قوي لحماية الحدود البرية والبحرية للدولة الإسلامية، واهتموا كمان بتحصين الحدود المصرية وأنشأوا العديد من المراكز لصناعة السفن الحربية زي دار صناعة الجزيرة، جزيرة منيا للروضة بالقاهرة. الأداء المنزلي اللي هو الواجب:
1. تعددت شروط صلح الرملة، دلل على صحة العبارة السابقة. أول حاجة، يظل بيت المقدس في أيدي المسلمين. 2. تظل المنطقة الساحلية الممتدة من صور إلى يافا في أيدي الصليبيين. 3. يحق للصليبيين تأدية الحج إلى بيت المقدس. 2. ازدهرت العمارة في مصر الأيوبية. اثبت صحة العبارة السابقة. اهتم الأيوبيين بإنشاء الأسوار حول المدن بالإضافة للحصون والقلاع، وأنشأوا المدارس والمساجد لنشر تعاليم الإسلام، وشجعوا العلماء والأدباء، وأنشأوا البيمارستان وقلعة صلاح الدين الأيوبي في جزيرة فرعون في طابة. الفترة الثانية، الدولة المملوكية ومظاهر الحضارة بمصر في عصر الدولة المملوكية. الأداء الصفي. فكر وأجب، ما المقصود بالمماليك؟ هم الغلمان اللي بيتم شرائهم وتدريبهم على فنون الحرب والقتال لاستخدامهم كفرق عسكرية في الجيش. 2. صوب الخطأ العلمي في العبارة التالية: يرجع تواجد المماليك في مصر لعصر الدولة الإخشيدية. غلط، لعصر الدولة الأيوبية. 3. بما تفسر تفكير المغول في دخول مصر، لأنها كانت القوة الوحيدة المتبقية في العالم الإسلامي والتي تهدد أمن المغول، حيث أنها كانت مقر لكل من المسلمين الهاربين من المغول، بالإضافة إلى موقعها الاستراتيجي المتميز، فهي بتقع في قلب العالم القديم وبتتحكم في طرق التجارة العالمية، واحتلال مصر بيعد بوابة لسيطرة المغول على شمال إفريقيا، وبعد كده السيطرة على العالم كله. 4. شهدت دولة المماليك تقدم عمراني كبير. اثبت صحة العبارة السابقة. تميز عصر المماليك بازدهار العمارة، فتركوا لنا تراثا معماريا كبيرا من المساجد والمدارس والقصور والبيمارستان والخانات. واشتهر العصر المملوكي بفن النحت والحفر على الخشب، وكذلك تطعيم التحف الخشبية. فكر وأجب، ما المقصود بالمغول؟ قبائل متفرقة متنازعة عاشت في وسط آسيا في منغوليا على الرعي والصيد، وتوحدت على يد جنكيز خان. كانوا بيجيدون فنون الحرب والقتال. 2. بما تفسر عزل سيف الدين قطز للمنصور علي من حكم دولة المماليك، لأنه كان صغير في السن لا يستطيع إدارة شؤون الدولة. 3. ما النتائج التي ترتبت على معركة عين جالوت؟ ترتب على ذلك اتقتل معظم جنودهم، وكمان اتقتل قائدهم كتبغى، واضطر الباقيين للفرار، وبكده حمت مصر العالم الإسلامي من خطر المغول، وتوحدت مصر والشام تحت حكم المماليك. 4. ازدهرت أحوال الزراعة في مصر المملوكية. دلل على صحة العبارة السابقة. حفروا الترع وأقاموا الجسور، وتنوعت في عهدهم المحاصيل، واهتموا بالثروة الحيوانية، فعملوا على تحسين سلالتها وجلب الأنواع الممتازة لتربيتها. الأداء المنزلي اللي هو الواجب. 1. بما تفسر إحياء الظاهر بيبرس، الخلافة العباسية في القاهرة، توطيد حكمه على عرش مصر. 2. ازدهرت التجارة في دولة المماليك. دلل على صحة العبارة السابقة. التجارة كانت مجال رئيسي للنشاط الاقتصادي المصري في عصر المماليك، وساهمت بالنصيب الأكبر في ثراء دولة المماليك. وبعدين تحولت التجارة بين الشرق والغرب في نهاية القرن ال15 الميلادي إلى طريق رأس الرجاء الصالح بدلا من البحر الأحمر. التقييم الأسبوعي نموذج ألف. أكمل العبارات التالية بكلمات مناسبة. عقد صلاح الدين الأيوبي صلح الرملة مع ريتشارد قلب الأسد. 2. دلل على صحة العبارة التالية. تعددت الأخطار التي واجهت الدولة الإسلامية. عندنا خطرين: الصليبيين
والمغول. 3. ما النتائج التي ترتبت على قيام معركة عين جالوت؟ ترتب على ذلك اتقتل معظم جنودهم، وكمان اتقتل قائدهم كتبغى، واضطر الباقي للفرار، وبذلك حمت مصر العالم الإسلامي من خطر المغول، وتوحدت مصر والشام تحت حكم المماليك، وأصبحت مصر زعيمة العالم الإسلامي. 4. صوب الخطأ العلمي في العبارة التالية: استقلت الدولة الأيوبية عن الخلافة الأموية. غلط، هي لم تستقل عن الخلافة العباسية. 5. بما تفسر عرفت الحملات الصليبية بهذا الاسم؟ لأنهم اتخذوا من الصليب شعارا لهم. نموذج ب: أكمل العبارات التالية بكلمات مناسبة. يعد آخر سلاطين الدولة الأيوبية توران شاه. 2. دلل على صحة العبارة التالية: ازدهرت الصناعة في العصر المملوكي. الدليل على ذلك: ازداد الطلب عليها، واهتموا بالصناعات العسكرية، ومصر كانت من أشهر المراكز الصناعية في العالم الإسلامي. 3. ما النتائج التي ترتبت على معركة حطين؟ ترتب على ذلك انهار الجيش الصليبي، ووقع ملك بيت المقدس وأرناط في الأسر وغيرهم، فعفى صلاح الدين الأيوبي عن ملك بيت المقدس، وكمان أطلق سراح عدد كبير من الفرسان مقابل إن هم يسلموه القلاع اللي هي تحت إيديهم. أما أرناط فقتلوا بسبب اللي عمله في المسلمين. وتوجه صلاح الدين الأيوبي بعد سيطرته على العديد من المدن الساحلية نحو بيت المقدس، وحاصره وتمكن من فتحه. 4. صوب الخطأ العلمي في العبارة التالية: شملت الدولة الأيوبية بلاد المغرب العربي. غلط، الفاطمية. 5. فسر اهتمام حكام الدولة الأيوبية بإنشاء المدارس والمساجد لنشر تعاليم الإسلام، وشجعوا العلماء والأدباء. نموذج ج: أكمل العبارات التالية بكلمات مناسبة. بعد معركة حطين عفى صلاح الدين الأيوبي عن ملك بيت المقدس. 2. دلل على صحة العبارة التالية: اتسم موقف صلاح الدين مع المسيحيين في بيت المقدس بالتسامح. تسامح صلاح الدين الأيوبي مع المسيحيين في بيت المقدس، وعفى عنهم، وأمنهم على أرواحهم وأموالهم وكنائسهم، كما أعفى الشيوخ والنساء والأطفال من دفع الجزية. 3. ما النتائج التي ترتبت على اهتمام الدولة الأيوبية بالجيش؟ ترتب على ذلك تكوين جيش قوي، وتمكن من مواجهة الصليبيين وهزيمتهم. 4. صوب الخطأ العلمي في العبارة التالية: كان هولاكو قائد للمغول في معركة عين جالوت. غلط، كان كتبغى هو قائد للمغول في معركة عين جالوت. 5. بما تفسر اهتمام حكام الدولة الأيوبية بتأسيس جيش وأسطول بحري قوي لحماية الحدود البرية والبحرية للدولة الإسلامية. وبكده نكون خلصنا حل أسئلتنا. ما ننساش نصلي على النبي، وأي حد عنده سؤال يكتب لي في التعليقات وإن شاء الله هرد عليكم. ومع السلامة يا حلوين، أشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.